ها بس نخش والله نخش انا طلعت الاولاد
هذا كيصف. بقى في هو بص على الفك، على الفك يسمع. يلا راح شوف. شوف طلعوا بس هتكسر بس لا تكسروا وتطلعوا. لا لا شو طلعوا. يا بابا راح تطلعوا اللي خلاص بتنزل.
السلام عليكم. طبعا محرك البنزين 750، 8 سلندر بنزين تيربوين. بلشت تجميع وتركيب. ركبت المياه السنتريك، ركبت الفانوسات والجنزير والطرف الثاني. طبعا 4 فانوسات، بدلت الأربعة، هي فانوسات القديمة، هدول بخاخاتهم. طبعا هي البريسة تبعها. لسه أنا ما شديت البريسة، ما شديت الجنزير، لسه الجنزير مرتخي، لسه ما شديته. أنا بشد الجنزير بالأخير، يعني بعد ما أركب كل شيء بالأخير رح شد الجنزير. على كل حال هو كله فيديو مسجل رح ينزل على الصفحة.
شغلات مو؟ يعني اللي فتحة ميدورها على النم